أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. حوارنا أو بحثنا في هذا اليوم يبدأ إن شاء الله تعالى، أو في هذه الحلقة الأولى، في بحث عنوناه سابقا حوار مع الملحدين. هسه قد يأتي هذا التساؤل، وهو أنه سيدنا لماذا حوار وليس نقد وليس رد؟ هذا إن شاء الله من خلال البحث سيتضح أنا لماذا عنونت هذا العنوان، وهو أنه أساسا نحن نريد أن نحاور وليس نريد أن ننقد. طبعا في الحوار أيضا يوجد ماذا؟ نقد، ولا بد أن يميز بين النقد والهدم. النقد هو تمييز الجيد من الرديء، بخلاف الهدم فإنه إيجاد أو هدم كامل البناء بجيده ورديئه. على أي الأحوال، في المقدمة أعزائي لابد أن تعرفون أن الأديان التوحيدية الثلاثة، وهي اليهودية والمسيحية والإسلام، تقوم على ركن أساسي، وهو إثبات وجود الله سبحانه وتعالى وإثبات توحيده. وكل المنظومة الدينية أو المنظومة المعرفية الدينية من العقائد والأخلاق والسلوك وغيرها، ركنها الركين يقوم على ماذا؟ يقوم على مسألة إثبات وجود الله وتوحيده. هذه قضية. ولذا إذا لم ننتهي من هذا الأصل ومن هذا الركن ومن هذا المحور الأساسي، كل المنظومة سوف تكون ماذا؟ غير قابلة للإثبات. طبعا أنا لا أتكلم الآن عن الأخلاق الإنسانية، لأنه أنتم تعلمون بأن المذهب الإنساني يعتقد بالأخلاق والسلوك، ولكنه لا يعتقد ببعده الديني الإلهي الماورائي. مثلا حقوق الإنسان الآن في العالم، حقوق الإنسان موجودة، ولكن هذه لا علاقة لها بمسألة ماذا؟ بمسألة الدين. أنا دا أتكلم حقوق الإنسان التي لها خلفية ماذا؟ دينية. القيم أو الأخلاق التي لها خلفية ماذا؟ خلفية دينية. هذا دا أتكلمه. ولذا تجدون أنتم أمير علي بن أبي طالب سلام الله عليه في أول خطبة من خطب نهج البلاغة صريحا قال أول الدين معرفته. لماذا؟ هذه الأولية أعزائي مو فقط للأفضلية للأشرفية للتكامل، لا، أساسا المنظومة كلها لا تستوي إلا على أي ساق أعزائي؟ إلا على ساق معرفة الله سبحانه وتعالى. طبعا المعرفة فرع الإثبات أعزائي، وإلا إذا لم يثبت وجوده فلا يمكن ماذا؟ معرفته. ولهذا نحن كتبنا كتاب معرفة الله. معرفة الله غير مسألة التوحيد. المعرفة أن تعرف الصفات، على الأحوال أبحاث مفصلة. قال أول الدين معرفته. هذه المعرفة هذا العلم، وكمال معرفته التصديق به الذي هو الإيمان. فإن العلم شيء والإيمان والتصديق القلبي شيء آخر. نعم، وكمال التصديق به توحيده. إذن التوحيد متى يأتي يا أعزائي؟ يأتي في المرتبة الثالثة بعد المعرفة بعد المعرفة والإثبات والتصديق وماذا؟ التوحيد. عند ذلك يأتي ماذا؟ يأتي الإخلاص. ولكن هذا الإخلاص مو الإخلاص العملي اللي هو يقابله الرياء، وإنما الإخلاص ماذا؟ الإخلاص النظري الذي هو الإخلاص في التوحيد. ولهذا قال وكمال توحيده الإخلاص له، وكمال الإخلاص نفي الصفات. هذا في العقل النظري هذا، وليس في العقل ماذا؟ في العقل العملي اللي عادة يقع الخلط بينهما. يعني الإخلاص يتصور دائما مرتبط بالبعد العملي الذي هو في مقابل الرياء، وليس كذلك. فإن
الإخلاص العملي من متفرعات ومن ثمرات الإخلاص ماذا؟ الإخلاص النظري. إذن أعزائي، أهمية مسألة معرفة الله، توحيد الله، إثبات وجود الله واقعا هو الأصل في كل شيء. ولكن قبل أن أدخل في حواري مع أولئك الذين لا يؤمنوا بوجود الله، ينكرون وجود الله، ينكرون الدين، يشككون في الدين، يشككون في وجود الله، يقولون لا نعلم أنه، هذه إن شاء الله في بحث تحرير محل النزاع هذا سيأتي. أساسا من هو الملحد؟ أساسا تعريف الملحد ما هو؟ واقعا هذه القضية تحتاج إلى بحث واسع، أنه نحن حديثنا مع من؟ مع الذي ينكر وجود الله، مع الذي لا يؤمن بوجود الله. هو أي فرق بين من لا يؤمن وبين ماذا؟ وبين من ينكر. فإن الإنكار شيء وعدم الإثبات ماذا؟ شيء آخر. هذان طريقان منهجان. وهذا طبعا حديثي موجه إلى أهل الاختصاص واقعا في مثل هذه المسائل، وإلا الذين لا يعرفون هذه المسائل يقول ما الفرق؟ من لم يثبت عنده الله موجود إذن هو ينكر. لا عزيزي، لا ملازمة بين عدم الإثبات وبين ماذا؟ وبين الإنكار، وبحثه سيأتي. ولكن نحتاج إلى بيان مجموعة من المقدمات، النكات، الأمور اللي هذه تكون طريق حتى نعرف أنه بيني وبين الله ماذا نريد أن نثبت، ماذا نريد أن ننفي، ما هو الطريق، ما هو المنهج. الأمر الأول، في الأمر الأول أعزائي سوف تجدون وكما وجدتم نحن قد نستدل أو نستشهد ببعض الآيات القرآنية والنصوص ماذا؟ الروائية. هذه أول الكلام. الطرف الآخر قد يقول لنا أنا لو كنت معتقد أن هذا القرآن قرآن من الله أو هذا النبي مرسل من قبل الله ما كنت أناقش. إذن لا معنى للاستدلال بآية قرآنية أو بنص روائي. الجواب لا. نحن عندما نستدل بآية أو بنص روائي فتارة أن الذي يستمع لنا ممن يعتقد بالله والنبوة والقرآن والآخرة، فلهذا يريد ماذا؟ يريد أن يعرف أن قرآنه تكلم عن هذا أو لم يتكلم. إذن مو أنه بيني وبين الله لا ينفع. ينفع لمن؟ ينفع لهذه الطبقة، طبقة المؤمنين بالله، لأنه أنا حديثكم مو فقط موجه لمن ينكر وجود الله، أنا أيضا موجه إلى هؤلاء حتى يعرفوا كيف يدخل البحث مع من ينكر وجود الله أو من ينكر نبوة النبي أو إلى غير ذلك. إذن الاستدلال هذا البعد الأول منه. البعد الثاني، حتى أولئك الذين لا يعتقدون بسماوية وما ورائية القرآن أو الكتاب الإلهي ونحو ذلك، أعزائي أيضا هذا مهم. التفتوا جيدا، هذا مهم. لماذا؟ لأننا نريد أن نقول لهم هذا هو منهجنا في التعامل معكم. نحن الذين اعتقدنا بالدين وبالقرآن وبوجود الله وبتوحيده، هذا منطقنا للتعامل معكم. هسه لا تقبل أنت، مو مشكلة، ولكنه لابد أن يعرف المنهج الذي نحن على أساسه نريد ماذا؟ أن نحاوره. هذه نقطة أساسية ومهمة جدا أعزائي، أن يعرف منطلقاتنا هذه. نحن نقدم منطلقاتنا في الحوار ماذا؟ في الحوار معه. منظومتنا أحسنتم، نريد أن نقول هذا الذي نقوله لا تتصورون بأنه هذه إنشائيات، اطمئنوا، هذا الذي تنكرونه هذا منطقه وهذا منهجه. التفتوا جيدا. هاي النقطة الثانية. النقطة الثالثة للاستدلال بالآيات هو أنه ليس بالضرورة أن كل ما جاء في القرآن هو أمر توقيفي تعبدي. كثير مما جاء في القرآن هي أمور ما هي أمور عقلية كالرياضيات.
يعني الآن عندما نقول القرآن الكريم يقول اثنين على سبيل المثال، الرواية تقول اجتماع النقيضين ممتنعون، يقول لا أقبل لأن الرواية قالت، وهذا العقل يقولها أو لا يقولها. إذن جملة مما نقوله الطرف الآخر يقبله كعاقل، كعارف للمنطق، عارف للفلسفة، هسه لا يقبل بعدها الإلهي فلا يقبل. أنا أريد أن أتكلم في المضمون لا في البعد ماذا؟ لا في البعد الإلهي للقضية. إذن هذه القضية لابد أن يلتفت إليها. أنا عندما أستدل بآية من القرآن أو أذكر آية أو أذكر رواية، ناظر إلى هذه الأبعاد الثلاثة التي أشرت إليها. الأمر الثاني أعزائي أن الناس على صنفين. خلوا ذهنكم يمي، هاي القضايا مهمة، لأن بعد ذلك سوف عندما نبحث أعزائي نرجع إلى هذه المقدمات. أن الناس على صنفين. الصنف الأول هو الذي يطلب الحقيقة، أي حقيقة كانت أبدا، ولهذا هسه ذكروا في محله، هسه مو مهم أن الطرف يقبلها أنها فطرية أو ليست ماذا؟ أو ليست فطرية. قالوا طلب الحقيقة والبحث عن الحقيقة أمر ماذا؟ أمر فطري في الإنسان، باحث عن الحقيقة، أي حقيقة، ولا علاقة لهذا الأمر العقلي الإنساني الفطري بالدين وماذا؟ الاعتقاد بدين أو الاعتقاد بالله أو عدم الاعتقاد. أساسا أولئك الذين أنكروا وجود الله أو لم يؤمنوا بالدين أيضا بحثوا عن الحقيقة فوصلوا إلى ماذا؟ أن الحقيقة هي عدم وجود الله. لا يتبادر إلى ذهنك أن المنكر يقول لا أنا بالأمس رأيت في الرؤيا والآن أنكر، لا، يدعي أنه عنده أدلة على عدم وجود الله، عنده أدلة على عدم صحة ماذا؟ الوحي أيضا. إذن أعزائي كل إنسان، هذا الصنف الأول من الناس، يبحث عن الحقيقة. أنا الآن ما أتكلم متعلق الحقيقة ما هي، متعلق الحقيقة إثبات وجود الله، لو متعلق الحقيقة ماذا؟ إنكار وجود الله، متعلق الحقيقة الإيمان بالدين، لو متعلق الحقيقة ماذا؟ عدم الإيمان. هذا مو بحثي. المهم أن الإنسان لماذا يبحث عن الحقيقة؟ لأنه يريد أن يرتب سلوكه، حياته، دنياه، إذا اعتقد بالآخرة آخرته يريد أن يرتبها على أساس ماذا؟ على أساس هذه الحقيقة. ولهذا تجد أنت من آمن بوجود عالم آخر وراء هذا العالم يعيش بشكل في الحياة، ومن لم يؤمن بذاك العالم يعيش ماذا؟ بشكل آخر. إذن أعزائي طلب الحقيقة وما يترتب على ذلك أمر عقلي فطري لا يختلف فيه أحد. هذا صنف من الناس أعزائي. الصنف الثاني أعزائي هو الذي ليس همه معرفة الحقيقة، حتى لو عرف الحقيقة لا يهمه، يرتب سلوكه عليها أو لا يرتب أبدا، لا يرتب أبدا. مو أنه الحقيقة خافية ماذا؟ خافية عليه أبدا، الحقيقة واضحة، ولكن هسه سميه هوى نفسه، سميه ما أدري حياته، تربيته، ثقافته، أي سميه ما تشاء. هذا الصنف الثاني. هذا الصنف الثاني أعزائي يصطلح عليه بالجاحد بحسب الاصطلاح القرآني. الجاحد. من هو الجاحد؟ الجاحد كما يقول صاحب المفردات أعزائي راغب الأصفهاني، هو تعبير دقيق أعزائي، نفي ما في القلب إثباته. هو يعرف الحقيقة ولكن مع ذلك ماذا؟ ينفي، أو لا يرتب الأثر أو لا يرتب الأثر، لا يرتب الأثر. وأنا أنت كثير من هذه الأمور حقائق نعرفها ولكن نرتب عليها الأثر أو لا نعرف. نعرف حرام ونعرف أنه في عقاب ونعرف نرتب الأثر أو لا نرتب. إذن يوجد علم ولكن يوجد إيمان وتصديق وعمل أو لا يوجد. هذا يدخل في باب ماذا؟ في باب الجحود، في باب العناد.
وبعض الأحيان يعبر عنه أيضا بالإنكار، التفتوا لي جيدا، ولكن هذا الإنكار مو معبر، لأنه مو بالضرورة كل منكر فهو معاند، وإن كان قد يصطلح عليه بالمنكر. ولهذا أنا أريد أستعمل هذين الاصطلاحين المفردتين، المعاند ماذا؟ الجاحد. المنكر لا أستعمله أنا هاي الطبقة. قال نفي في القلب، نفي ما في القلب إثباته، وإثبات ما في القلب نفيه. يعني أنتم لو ترجعون إلى التاريخ تجدون بأنه كثير أو جملة من السلاطين، جملة من الملوك، جملة من الأباطرة، جملة كان يعرف الحق، ولكنه ماذا؟ يقول تحت قدمي هاتين ملوك خلصت. مو أنه لا يعرف. بعض الخلفاء، خلفاء بني العباس مولانا، بعضهم مولانا كان أستاذا للقرآن، ولكن من صار خليفة قال أحد لا يذكرني ماذا؟ بالقرآن. لماذا؟ لأنه هذا يؤذيه وجدانيا، لما يعرف الحق ولكنه يستطيع أن يعمل على أساسه أو لا يستطيع، ولهذا لا يريد. إذن أعزائي، الصنف الثاني من الناس هؤلاء، التفتوا جيدا، وأنا حديثي طبعا القرآن الكريم بشكل واضح وصريح أشار إلى هؤلاء. قوله تعالى في سورة النمل: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. هسه قد يقول قال أولا أريد هاي الأهداف الثلاثة التي أشرت إليها. المؤمن يقول صريح القرآن ده يقول أنه الإيمان لا يلازم العلم والمعرفة، ولذا تجدون علي بن أبي طالب في أول خطبة ماذا قال؟ قال وكمال معرفته التصديق، لأنه قد توجد معرفة ولا يوجد تصديق. أما هنا بعد واضحة: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. هذه الآية الأولى. الآية الثانية: وأضله النمل، الآية 14: وأضله الله على علم. إذن من حيث السلوك ضل، ولكنه من حيث العلم كان جاهلا لو عالما، كان عالم مولانا. إذن يجتمعان مو لا يجتمعان أعزائي. وأضله الله ماذا؟ على علم. هاي في سورة الجاثية أعزائي 23. في سورة محمد صلى الله عليه وآله: إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى. إذن ارتدوا على أدبارهم جهلا قصوريا لو جهلا تقصيريا مولانا. واضح من بعد ما تبين لهم الهدى. بعد الآية الأخرى، الآية 32، آية 25 من السورة، الآية 32 من نفس السورة: إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى. من بعد ما تبين لهم الهدى. ولذا تجد أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام، انظروا أعزائي، انظروا، قلت لكم بأنه أساسا هذا الذي أقوله بيني وبين الله أي إنسان سوي عاقل ماذا يقبله. انظروا ماذا يقول في كلماته رقم 61 مولانا من نهج البلاغة، يقول: لا تقاتلوا الخوارج بعدي. لماذا؟ لماذا قاتلتهم إذن يا رسول الله يا أمير المؤمنين؟ لا تقاتلوا الخوارج بعدي، فليس من طلب الحق فأخطأه كمن طلب الباطل فأدركه. يعني الخوارج كانوا طلاب حقيقة لو طلاب باطل مولانا. هذا نص لعلي بن أبي طالب. الخوارج كانوا طلاب حقيقة لو طلاب باطل مولانا. طلاب حقيقة، طلاب حقيقة. نعم أصابوا الطريق لو أخطأوا الطريق. هذا إن شاء الله سيأتي، هذا إن شاء الله سيأتي. ولهذا تجدون أنه جملة من المحققين في ذيل هذا المعنى، ومنهم أعزائي، ومنهم ابن ميثم البحراني أعزائي في ذيل هذا المقطع عبارات قيمة. يقول أن هؤلاء ما طلبوا الباطل بما هو باطل، بل طلبوا ماذا؟ طلبوا الحق. نعم أصابوه أم لم يصيبوه؟ يصيبوه.
هسه إن شاء الله بحثه يأتي بعد ذلك. ومن منا يستطيع أن يدعي أنه طلب الحق ماذا؟ من أين هذا؟ دون إثباته ألف خرط القتاد من أين يستطيع أن يعرف الإنسان؟ نعم يقول عندي دليل على ما قلته، بل من حقك هذا بحثه سيأتي إن شاء الله. ليس أو أشار أن الخوارج لم يطلبوا الباطل مع العلم بكونه باطلا، الخوارج لم يكونوا كذلك، بل طلبوا الحق بالذات فوقعوا بالباطل بالعرض. وإلى عبارة لطيفة، فطلبوا الحق ماذا؟ مطلوبهم كانت الحقيقة، ولكن كانوا يتصورون أن الحقيقة ماذا؟ هذا الذي فعلوه. هذه في صفحة 155 من الجزء الأول. واعلم أن هذا نص بأنهم كانوا طالبين للحق. هسه احنا نعترف ما أدري، أخاف أجيب الأسماء ويسوي لنا مشكلة. نعترف للآخر الذي دا يقتلنا وكذا أنه طلاب حق مولانا، لو لا نعترف له؟ من أين تعرف أنهم طلاب باطل؟ من أين تعرف أنهم من الصنف الثاني وليسوا من الصنف الأول؟ من أين؟ وبيانه أن معظم رؤسائهم، هذا منو دي يقولها؟ ابن ميثم البحراني الأخباري مولانا، التفتوا جيدا. يقول وبيانه أن معظم رؤسائهم كانوا على غاية من المحافظة على العبادات، كما نقل عن الرسول حيث وصفهم فقال حتى أن صلاة أحدكم لتحتقر في جنب صلاتهم، وكانوا مشهورين بالصلاح والمواظبة على حفظ القرآن ودرسه، إلا أنهم بالغوا إلى آخره. هاي المقدمة أنا كل إنما ذكرتها، طبعا مغني همت نفس الكلام، أنا بودي بعد ما أراجع في ظلال نهج البلاغة أيضا مغنيم يقول هذا الكلام. إذن أعزائي، نحن عندما نتحاور مع الملحدين، حديثنا احنا الآن مو مع الخوارج، مع من أعزائي؟ الآن لا مع داعش ولا القاعدة ولا النصرة ولا الإرهابيين ولا المتطرفين، أبدا أبدا. حديثنا مع من أعزائي الآن؟ مع الملحدين. لابد أن نتعامل معهم. سيدنا أنت كيف تتعامل؟ الجواب شخصيا من الناحية البحثية ومن الناحية العلمية أتعامل معهم على أساس أنهم من الصنف الأول وليسوا من الصنف الثاني. يعني شنو؟ يعني أعتبر كل هؤلاء إلا ما ثبت خلافه أنهم طلبوا الحق فأخطأوه، وليسوا هم كمن طلب الباطل فأدركوه أبدا. النتيجة ما هي أعزائي؟ النتيجة على هذا الأساس أن المنطق والمنهج في الحوار معهم أو في الحديث معهم سوف يختلف عن المنهج والمنطق مع الصنف الثاني. ومن هنا أنا سميت هذا البحث ماذا؟ حوارا وليس ردا أبدا. أريد أحاور هؤلاء لأنه هم عندهم كلام لابد ماذا؟ أن أستمع إلى كلامهم. عد النتيجة ما هي؟ لأنه إذا أنت فرضتهم من الصنف الثاني تبدأ مولانا الفتاوى والتضليل والتسقيط والاستهزاء والاحتقار والتكفير، وإذا أمكن بأيديكم الارتداد وماذا؟ والقتل وطلاق النساء وتقسيم الأموال إلى آخر كله. بعد أنه المرتد بعد أكو أوضح مولانا مرتد من الذي ينكر وجود الله وهو كذا. أما في المنطق الأول ماذا يقول؟ يقبل هذه النتائج أو لا يقبلها؟ بعد لا يقبلها أعزائي. إذن أعزائي لا يتبادر إلى ذهنكم أنا هنا في حديثي الآن لا بد أن نمزق هؤلاء، لا بد أن نقصي هؤلاء، لا بد أن نستهزئ بهؤلاء، لا بد أن نحتقر هؤلاء، لا بد أنه لا ندخلهم في بيوتنا، لا بد أن نقاط. أبدا أبدا. وإنما سلاح كل شيء بماذا؟ بحسبه. الآن كلامهم فكرة
فالسلاح الذي نحاربهم به ما هو؟ هو الفكر، ونحاورهم به هو ماذا؟ هو الفكر، وليس الفتوى، وليس الفقه، وليس الإقصاء ونحو ذلك. الأمر الثالث، هذه مقدمات لابد أن تلتفتوا حتى بكرة مولانا لا يشكل علينا أحد. سيدنا لماذا سميتوه حوار؟ ماذا احترمتم؟ شنو احترمتم الملحدين مولانا؟ هؤلاء أنجس من كذا، هذول كذا، هذول كذا، هذول أخباث، هذول ينكر. أبدا، هؤلاء طلبوا الحقيقة، ليس كمن طلب الحق فأخطأ كمن طلب الباطل فأدركه. ليس كذلك. أساسا أمير المؤمنين علمني هذا، منطق أمير المؤمنين كما أفهم أعزائي، ولست مسؤولا عن الآخرين كيف يتعاملون، أنا مسؤول عما أقوله أنا. الأمر الثالث، أن الكمال الحقيقي للإنسان أعزائي بما هو إنسان. التفتوا إلى هالنكتة، هذا أصل مهم في نظرية المعرفة التي أؤسس لها في محلها، أن كمال الإنسان بما هو إنسان، لأن الإنسان فيه بعد جمادي، وفيه بعد نباتي، وفيه بعد حيواني بهيمي، وفيه بعد ماذا؟ إنساني. إنسانية الإنسان بما هو إنسان، لا بما هو جماد، لا بما هو حيوان، لا بما هو نبات. الأكل والشرب هذا إنسان بما له، حيوانات ماذا؟ تأكل وتشرب مولانا. النمو هذا إنسان حيواني وإنساني، لا موجود أيضا أين؟ موجود في النباتات، كلها موجود. الانقسام إلى زين مولانا إلى عقيق وغير، أقول إلى الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، والجواب الجمادات أيضا تنقسم إلى ماذا؟ إلى عقيق وإلى ماذا؟ وإلى غير عقيق. هذه مو خصائص الإنسان. خصائص الإنسان بما هو إنسان في هذا. التفتوا لي جيدا، لا يقول لنا عمتي أنا واحد يقول لي أعزائي في عقله وتفكره ونطقه، لا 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 أبدا، هذني همتي أنا لم يثبت أنها من خصائص الإنسان، لعلها موجودة أيضا. ما عندنا دليل على الإثبات، ولكن ما عندنا دليل على النفي أيضا، لا موجودة أيضا في الحيوان. من قال بأن النطق مختص بالإنسان؟ صريح القرآن الذي وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا؟ ماذا يقول القرآن؟ قالوا أنطقنا الله الذي شنو؟ أنطق كل شيء ناطق. من يقول من خواص الإنسان الناطقية مولانا؟ هذا إجانا من منطق أرسطو مولانا، إحنا مشينا إلى يومنا هذا. أحسنتم بالي هذا. ولهذا أريد أقول إذن كمال الإنسانية بماذا؟ أنا في عقيدتي كمال الإنسانية أنه طالب للحقيقة، يطلب الحقيقة. هذا الأمر الأول الذي أشرنا إليه. ولكنه التفتوا لي جيدا، كمال الإنسان أنه طالب للحقيقة في أي حال أو شرط أو ظرف، ولا يهم بعد ذلك. التفتوا جيدا، أنه يصيب الحقيقة أو ماذا؟ أو يخطئها. أبدا أبدا. هسه تقول يعني إصابة الحقيقة ما لها نصيب من الكمال، أقول ذاك بحث آخر، ذاك الآن مو بحثي. المهم بنحو كانت تامة. كمال الإنسان في أي شيء؟ في أنه طالب للحقيقة، بغض النظر أنه يستطيع أن يصيب الحقيقة أو ماذا؟ أو لا يصيبها. طبعا هسه في نظرية المعرفة سيدنا، هل هناك طريق لمعرفة أني أصبت الحقيقة أو لا يوجد؟ هذا بعد بحثه في نظرية المعرفة. أي مولانا في ملاك الصدق في القضايا. الآن مو بحثي هذا، ولكن أريد فقط أقول هذه القضية. طبعا هناك بنحو الفتوى أقول ولا لا أعزة، أنا لم أجد إلى الآن طريقا وملاكا للتحقق ماذا؟ للتحقق من صدق هذه الحقيقة التي عرفتها وآمنت بها. أبدا لا يوجد أي طريق في عقيدتي في نظرية المعرفة. نعم، من حيث التصديق كل إنسان يعتقد أنه مصيب ماذا؟ مصيب للحقيقة.
وإن كان ماذا؟ وإن كان مخطئا. هو بحسب اعتقاده صدق مخبري صادق مع نفسه، هو يتصور أنه مصيب ماذا؟ للحقيقة، ولكن ليس كل صدق مخبري بالضرورة هو صدق ماذا؟ صدق خبري، يعني مطابق للواقع. الدليل على ماذا؟ الدليل على ما أقوله أنه كثير من هؤلاء الذين إحنا الآن نعبر عنهم بالإرهابيين وبالمتطرفين وبالسلفيين وبالوهابيين وبالقتلة مولانا وإلى غير ذلك، بيني وبين الله يقتل نفسه لأجل ماذا أعز؟ لا يستطيع أحد أن يقول لأجل من؟ لأجل الدنيا. يقتل نفسه لأجل الدنيا يصير مولانا لأجل المقام، لأجل الشهرة، لأجل العنوان، أبدا. هذه لأنه اعتقد، وإن كان أنا وأنت نعتقد أنه مصيب أو مخطئ مولانا، هو ماذا يعتقد في نفسه؟ أيضا مخطئ لو يعتقد أنه مصيب. إذن أعزائي، أن كل إنسان منا يطلب الحقيقة لأجل الحقيقة بغض النظر أنها مصيبة للواقع أو غير ماذا؟ أو غير مصيبة، يعني وإن كان طبعا هو يعتقد أنها ما هي؟ أنها مصيبة للواقع. إذن أعزائي، النتيجة التي أريد أن أصل إليها أن الملحد، أتكلم مع أهل الدليل، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين، هو أيضا عندما، التفتوا جيدا، عندما يصل إلى هذه النتيجة يتصور أنه أصاب ماذا؟ أصاب الحقيقة. يعني عندما ينكر وجود الله هو يعتقد أن الحقيقة ما هي؟ هي هذه. ولهذا يبدأ بتسفيه من أنكر ماذا؟ من أنكر وجود الله سبحانه وتعالى. يسفه من أثبت ماذا؟ من أثبت وجود الله سبحانه وتعالى. انظروا إلى هذا الكلام أعزائي، هذا الآن واحد من الفلاسفة المتطرفين في الإلحاد، مو من الملحدين، مو احنا الملاحدة هماتنا مشككة مولانا، إن شاء الله بحثهم سيأتي، هذا من الحزب اللهية في الملحدين مولانا، وهي جدا جدا متطرف. الله في الفلسفة الحديثة، اللي يريد يقرأ هذا الكتاب، طبعا هنا فد نكتة أشير مولانا، أنا راح أستعمل أقول هاي الألفاظ أسماء المؤلفين الغربيين أو الفلاسفة الغربيين، بعض الأحيان لعلي أنا لا أنطقها بس شكلا صحيح، لأنه ما أدري الترجمة صحيحة مو صحيحة أو قراءتها لأنه مو محركة هذا حتى أنا أستطيع أن أقرأها. هذا الكتاب أعزائي تأليف جيمس كولينز، أو بعض الكتابات جولينز بلا ياء مولانا، على الأحوال ترجمة فؤاد كامل في صفحة 218، الإلحاد العلمي عند دولباك. دولباك هذا الرجل مولانا يعبر عنه بأنه كان يتباهى بأنه العدو الشخصي للإله. أصلا مو فقط أنه بيني وبين الله يقول أنا ما عندي دليل أن الله موجود، وإنما ماذا؟ يعادي من يعتقد بمن؟ بوجود الله سبحانه وتعالى. يقول بأنه هذا ماذا فعل؟ يقول بأنه كان يؤمن بأي نوع من يتغلب عادة على الشك، وأن الملحد المتحمس يلتزم التزاما حاسما إلى أن يقول وكان الدليل على لا وجود الله، مو الدليل على ماذا؟ على وجود الله، وكان الدليل على لا وجود الله في نظر هذه الجماعة، لأنه شكل مدرسة مولانا، من القوة والوضوح بحيث لا يصدق بمذهب الألوهية إلا جبان. وعند عبارات أخرى مو مناسبة مولانا أنقلها مولانا. بالنسبة لمن مولانا؟ لمن يؤمنون بوجود الله. هسه تقول لي لا هذا يقينا هو في نفسه، هذا بعد بيني وبين الله يحتاج علم علم الغيب. يعني تريد تدخله في الصنف الثاني، أنا ثابت عندي من الصنف الثاني، لو ما ثابت لا أستطيع أن أقول هذه عقيدته وإحنا مسؤولين عن ظاهره. أكثر من هذا يقول بل إنها هاي المدرسة تدين من
يتخذ موقف التحفظ والشك من وجود الله. أصلا هؤلاء يدينون حتى ماذا؟ حتى الشكاكين، حتى ماذا؟ حتى اللا أدريين. إذن أعزائي، هذه النقطة أريد أن أشير إليها بشكل واضح وصريح، وهو أني أنا أتعامل مع هذا الآخر، أي آخر كان، آخر مسيحي، آخر يهودي، آخر، خلينا نبدي من أنا، آخر سني، آخر متطرف، آخر ماذا؟ سلفي، آخر غير مسلم، آخر كونفوشيوسي، آخر بوذائي، آخر هندو، أي آخر كان، أي آخر كان، أنا أتعامل معه بأي منطق من الناحية العلمية؟ من الصنف الأول مولانا. إذا عندكم دليل أنه يجب أن نتعامل معه من الصنف الثاني فعليكم ماذا؟ وهذا هو في اعتقادي. قد يقول قائل سيدنا هذا الأصل من أين جئتم به؟ الجواب جئت به من القرآن الكريم. لمن يعتقد بالقرآن الكريم مولانا؟ قال تعالى: وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. هسه أنت بالإمكانك، لأنه هو تلك الأمثال نضربها للناس. وقالت الشيعة ليست السنة على شيء، وقالت السنة ليست الشيعة على شيء، قالت الأخبارية ليست الأصولية على شيء، قالت الأصولية ليست الأخبارية على شيء، قال الولائيون ليس غير الولائيين على شيء، قال الغير انت بعد طبق، لانه هو تلك الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون. منطق ماذا؟ منطق لست على شيء، وكأن الحقيقة اين اعزائي؟ في جيبك اعزائي، كأن الحقيقة الله اختصها بك. هذا انت طالب للحقيقة، هو طالب للحقيقة. تقول انا اصبتها، هو يعتقد انه ماذا؟ اصابها. ما الفرق بينك وبينه؟ فإذا صار البناء أن ترتب الأثر أن تقتله، هو مش يسوي مولانا، هو يقتله. إذا صار تصدر فتوى، هو يصدر فتوى. فإذا نعيش بعد الإنسانية لو نعيش الحيوانية مولانا والبهيمية مولانا. واحد يقتل الآخر، واحد يسقط الآخر، واحد يستهزئ، وهذا الذي والعرف ببابكم. انظر الآن ماذا يجري في العالم الإسلامي. هذا منطقه، هذا منطق الإقصاء. جيد. القرآن الكريم يقبل هذا المنطق، مو هذه الدعوة، هذا بيان مصداق. قال: لا يتبادر إلى ذهنكم هذا منطق الإقصاء أم جاي من عوام الناس؟ ترى هذا جاي من من العمائم ولا من المؤسسات. ماذا؟ من المؤسسات الدينية، وهم يتلون الكتاب. هؤلاء الذين يقصون ويقتلون ويفجرون ويكفرون ويسقطون، من هم أعزائي؟ وهم يتلون الكتاب، وهم يتلون الكتاب. يعني من عزيزي؟ العلماء لو العوام مولانا؟ العلماء، يعني المؤسسات الدينية، يعني الأزهر، يعني النجف، يعني الزيتونة، يعني تونس، يعني إلى ما شاء الله. قال هسه التفت جيدا. إلهي، هذا المنطق تقبله أو لا تقبله؟ يقول: كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. عجيب، هذا منطق العلم لو منطق الجهل أعزائي. يا هم من الأعزاء، ماذا تفهمون من الآية؟ هذا الذي يقول لست على شيء منطق من أعزائي؟ منطق العالم لو منطق الجاهل وقد تلبس علما. أخذ جهائل من جهال. هسه تريد أن تكون عمته كذا، لحيته كذا، ثم ماذا؟ ولكن منطقه منطق ماذا؟ كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. إلهي، هذا العهد هل قد نختلف؟ ماذا نفعل؟ يقول: أنتم شنو علاقتكم؟ أنتم تعاملوا معهم على أساس الصنف الأول، لا على أساس الصنف الثاني. عجيب. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أنت تحكم لو الله يحكم لنا. إحنا الآن شو نسوي مولانا؟ الله أقلناه خليناه على جانب، أنا وأنت ماذا؟ جلسنا موضع رب العالمين نحكم. هذا مؤمن، هذا مسلم، هذا نص إيمان، هذا نص إسلام، هذا كافر. منطقة.
واضح صار؟ إذن هذا هو المنهج الذي أسير فيها مع الجماعة أعزائي. الأمر الرابع إن شاء الله أن هذه الحقيقة التي نبحث عنها، وهي الحقيقة المطلقة التي هي فوق الزمان والمكان والشرائط والظروف إلى آخر القائمة، يعني الحقيقة المطلقة الأبدية السرمدية، هل قابل لأن ينالها أحد أو لا؟ هذا إن شاء الله غد، والحمد لله رب العالمين.